السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا المتتبعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ يا رب تكونوا على خير وبخير ان شاء الله، وتبقاو ديما فرحانين ان شاء الله. جيتكم في فيديو جديد، اقتراح جديد ل goûter او الفطور، كيجي رائع بزاف بزاف. تبعوا معايا ان شاء الله الفيديو من الاول حتى الاخير، اكيد ما غتندموش وغتجربوه وغينجح معكم ان شاء الله. جيتكم بملوي بلا زبدة، كيجي رائع بزاف بزاف بزاف. اتبعوا معايا الطريقة من الاول حتى الاخير، اكيد انا متاكدة غيعجبكم الفيديو. قبل ما نبداو الفيديو البنات، ما ننساوش نصليو على سيدنا حبيبنا السيد الخلق محمد عليه افضل الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. بسم الله على بركة الله. نبداو في المقادير تحضير العجين. هنايا اول حاجة عندي 3 الزلاعف ديال الفرص اللي غربلتهم مسبقا، وعندي زلافه وحده ديال الفينو او سميد ناعم. هنايا عندي شوية الخميره ديال الخبز، غير شوية، راس معلقه صغيرة ديال الخميره الفورية. السر البنات هي هاد الخميره كتجي رائعة بزاف البنات، باش يبقى الملوي ديالنا رطب ومفشفش من الداخل. البنات كيجي زوين بزاف بزاف، غنجربوه ردوا عليا الخبار. ولكن هو ما كيبغيش انك تعجنيه وتخليه لمدة طويلة حيت غيخمر. نعجنوه نبقاو واحد شوية بين ما يرتاح واحد 5 دقائق صافي، ونبداو في الطياب ديالو. كما قلت لكم كيجي رائع بزاف بزاف البنات، اكيد الا جربتوه ما غتندموش، غيصدق معكم من اول تجربه. وبالنسبة للخميره يا البنات اللي يدها شوية ثقيلة هكا في المسمن او في الملويه، كدير غير شوية، غير راس معلقه صغيرة باش ما يخمرش ليها، باش ما يعذبهاش، باش ما يتنفخش بزاف في المقله. واللي يدها خفيفة كتزرب فيه دير فيه شوية نص معلقه صغيرة. فانا ضفت ليها نص معلقه صغيرة ديال الخميره الفورية. كما قلت لكم البنات كيجي رائع بزاف بزاف. صافي هنا بعد ما دلكتو مزيان البنات مزيان، صافي هنا دهنت ليه الوجه ديالو بشوية الزيت. هنايا غطيته ببلاستيك غذائي وغنخليه غير واحد شوية تقريبا 5 دقائق بين ما نوجد. صافي هنا البنات، هنا صافي غنغطيه وغنخليه يرتاح. هنا البنات غنجي نوجد معكم السر ديالو باش يجينا هاد الملوي فاش يجينا اكثر من رائع، احسن من الزبدة او بديل الزبدة. كما شاهدتوا البنات في البداية ديال الفيديو، ملوي جا رائع بزاف بزاف، ما ضفتش ليه حتى معلقه ديال الزبدة، ما ضفتهاش ليه. استعي هي الخلطة يا البنات اللي غنوجد معاكم. هنايا عندي كاس ديال الفينو ونص كاس ديال الفورص. الكمية طبعا على حسب الكمية اللي العجين اللي عندكم. الا استعملتو كمية اكثر يمكن لكم تضيفوا المقادير، او الا استعملتو كمية اقل نقصوا من المقادير، نقصوا من الفينو او الفورص. ضيفوا نص الكاس ديال الفينو ومعلقة ديال الفورص. صافي هنا البنات، هنايا عندي كاس ديال الزيت النباتية. غنحاول البنات نحركهم مزيان مزيان البنات غير بمعلقه. نحاول البنات نحركهم مزيان مزيان باش داك يتساندشوا ليا داك الفارس وداك الفينو ومع الزيت، يتحرك ليا مع الزيت. نحاول نحركهم مزيان مزيان كما كيبان لكم. واللي عندها ال mixeur يمكن ليها تضيف ال mixeur تخلطهم مزيان، تحركهم بال mixeur. صافي هنا انا استعملت غير معلقه، اكتفيت غير بمعلقه، خلطتها حركتها مزيان حتى هي كافيه. كما كيبان لكم البنات كيجي الخليط بحال هكا، ما عاقدش بزاف وما خفيفش بزاف. صافي هنا البنات بعد ما ارتاحت ليا العجينة ديالي، هنا غنحاول نجي نكورهم، نديرهم كويرات باش ان شاء الله نصيب معكم ملويات. العجينة البنات كتجي رطبه بزاف وكتجبد، ما كتقطعش لينا ملي كنقرصوها، كتجي رائعة بزاف بزاف البنات. اكيد متاكدة 100% الا جربتوها غيصدق معكم البنات من اول تجربه. غنجربوه وردوا عليا الخبر. ما تنساونيش البنات من الكومونتيرات ديالكم، جيمات ديالكم la vidéo. كنقرا جميع التعاليق ديالكم، الفرح بزاف ملي كيوصلني تعليق ديال اي واحد في الفيديو، كيعجبني الحال بزاف وكنتشجعوني باش ان شاء الله نزيد نستمر ونعطي ان شاء الله ما عندي ونزيد نحط لكم فيديوهات هكا اقتراحات ان شاء الله يكونوا مناسبين. صافي هنايا البنات بعد ما كملتهم وكورتهم مزيان كما كيبان لكم، هنايا غنهز اول وحده غنحاول نقرصها كما كيبان لكم البنات. شفتوا معايا البنات العجينة كتجب كتقطع ما والو. صافي هنا البنات داك الخليط اللي عندنا ملي كنبغيو البنات نضيفوه كنحركوه مزيان، حيت داك الفينو كيهبط لينا داك الفينو وداك الفرص كيهبط لينا لتحت، كتبقى الزيت الفوق. كنحاولوا نحركوه مزيان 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 عاد كنضيفوه. هنا في الاول راه استعملت ملعقة، من بعد ما كفاتني صافي وحيت المعلقة استعملت غير بيديا، يدي نحرك مزيان المكونات، المعلقة ما كتبردش ليا القلب. صافي البنات هنا بعد ما دهنت ليها ديك الخليط هكا من الداخل، هنا نجي نلويها بحال المسمن الملوي عادي، الاضافة اللي ضفت انا او الطريقة الجديدة اللي درت انا هي هاد الخلطة هذه اللي كنديروا ليه اللي ما فيهاش الزبدة، اللي كتجي رائعة بزاف، وديك الخميره ديال العجينة. صافي البنات هنا غنحاول نشكل الملويات ديالي اللي كلشي كيعرف، كلشي تقريبا كيعرف يدير الملوي الطريقة العادية اللي كنديرو ديما. صافي هنايا البنات صايبت معكم اول وحده، هنايا غنزيد نصايب معكم ثاني وحده. كنحاول نقرصها البنات مزيان حتى تولي لينا البنات رقيقه، حتى كتبان لينا الرخامه. صافي كنجمعوها كنخليوها البنات يرتاح. من الاحسن البنات تصايبوش تقريبا شي 4 بحال هكاك ولا 3، صافي وتبداو طيبوا، ما تبقاوش تتكملوا كاع الكمية اللي عندكم، حيت ضفنا ليه الخميره هكا غيخمر لينا. كما قلت لكم مسبقا اللي يديها شوية خفيفة هكا في الملويه وفي المسمن ماشي مشكل، غتزرب قبل ما يخمروا. هنا بعد ما قرصتها كنحاول نخلط داك الخليط اللي عندنا مزيان كما قلت لكم، حيت داك الفورص والفينو كيهبطوا لتحت والزيت كتبقى الفوق. كنحاولوا نحركوه مزيان مزيان، عاد كنهزو كنضيفوه كندهنو به هكا النسا ديالنا. هنا صافي كنجمعوه بحال الملوي عادي كما قلت لكم. ملي البنات تحاولوا هكا ملي كنلويوه بحال هكا ما تحاولوش تزيروا عليها، رخفوا عليها كما كتشوفوا كما كندير ليه انا، حاولوا ترخفوا عليها باش ما تزيروش ملي كتلويوه، باش يجينا من الداخل مجعب من الداخل ومهوب، باش يجينا منفوخ من الداخل. صافي هنا البنات نصايب معكم ثالث وحده نشاركها معكم. صافي البنات انا حاولت نزرب شوية الفيديو حيت الفيديو شوية طويل، ما بغيتوش ياخذ ليكم الوقت وانتم كتفرجوا. كنحاول هكا نزرب شوية الفيديو. صافي هنا البنات انا غنجي للمرحلة ديال الطياب. هنا غنقرص اول وحده قاديتها. كتقرصوها البنات، حاولوا البنات ما ديروهاش غليظة حيت مازال غتنفخ لينا في المقله، ما ديروهاش غليظة ما ديروهاش رقيقه. كما ضفت لكم البنات كيجي رائع بزاف بزاف، احسن من ديال الزبدة، كيجي مجعب من الداخل ومهوي من الداخل، واهم حاجة انه رطب. كيتقطع معنا بسهولة، ماشي بحال ديك ماشي انت كتجبدي انت كتجري وهو كيجر، لا كتقطعيه دغيا كيتقطع، كيجي بنت رائع بزاف بزاف. هكا توجديه هكا للوليدات ال goûter العشية او الفطور ديال الصباح، ولا توجديه ديريه في الفريكو وتبداو تسخني. كاين اللي كتصايبي كمية كبيرة ديريها في الفريكو، ملي تحتاجي ولا ملي تبغيه تجيبديه وتسخنيه، كيجي بحال يلاه طايب، كيجي رائع بزاف، كيجي رطب بحال يلاه طيبتيه. صافي هنا البنات هنا كندف انا جوج في مقلة وحده، كندف جوج زعما في خطره وحده، حيت ما درتهمش كبار بزاف. هاد العملية البنات كتجيني سهلة، باش نكمل الكمية اللي عندي دغيا. صافي البنات هنا دغيا كملتهم، كندير جوج في المقله دغيا كملتهم، اصلا ما درتش كمية كبيرة. ديك المقادير البنات اللي وريتكم خرجوا ليا 9 ديال الملويات. كما شفتوا البنات كيجي رائع بزاف ومذهب بحال درنا ليه الزبدة. والبنات ملي تحيدوا البنات، ملي طيب الملويه ديالكم، ملي تحيدوها حاولوا تضربوها شوية كما كيبان لكم البنات. شفتوا تنفخ، كنحاول نبين لكم زعما تشوفوا راه من فوق تنفخ لقيتو بيدي باش يبان لكم. صافي انا البنات كنحاول نحركو مزيان. هما الاولين البنات وهادو طابو كما تشوفوا البنات مذهبين مقرمشين، كيجيو رائعين بزاف. يلا كتحيدوهم كما قلت لكم البنات، كضربوهم هكا شوية باش يتحلوا. صافي غنستمر بحال هكا حتى نكمل كاع الكمية اللي عندي كاملة. غنجربوه ردوا عليا الاخبار، اللي جرباتو وصدق ليا كتبوا لي في ال commentaire راني جربته وصدق معايا. اللي جرباتو كتبوا لي في ال commentaire، اكيد متاكدة انا 100% غيعجبكم، 100% غيصدق معكم من اول تجربه، حيت كيجي بنات رائع بزاف بزاف. انا كنت كندير ليه الزبدة مؤخرا ملي صايبتو وجا زوين وهداك صافي ما بقيتش كندير ليه الزبدة، حيت كنضيف ليه غير هاد الطريقة كيصدق معايا بزاف بزاف. صافي ولات هذه هي الطريقة المعتمدة عندي، كنضيف ليه غير بحال هكا. صافي البنات انايا نظفت الثانية، كيجي البنات كما قلت لكم زوين بزاف. واخا نعيا ما نشكروا لكم نشكروا راه نعيا ما نشكروا لكم البنات، راه يستاهل. نقول لكم زوين زوين، غنجربوا راه يستاهل، خطير بزاف، زوين بزاف، رائع رائع رائع. وانا متاكدة 100% الا جربتوه غينال الاعجاب ديالكم وغينجح معكم. صافي البنات نبقى مستمرة بحال هكا تنكمل كاع الكمية اللي عندي. كنعتذر البنات على الصوت ديال الوليد دخل البيت باش ندوي هكا نطوي زعما في فيديو، قاد فيديو كيبكي قال لي حلي لي الباب. كنعتذر على الصوت على الازعاج. المهم البنات هو الملوي ديالي بعد ما كملت بعد ما طاب كيجي بحال هكا رائع بزاف بزاف بزاف. كما شفتي كنحاول نجمعو البنات بحال هكا بيديا، ما كيجي رطب مهوي من الداخل. كما شفتوا البنات رائع بزاف بزاف، شفتوا البنات مهوي من الداخل مفشفش. شفتوا البنات هنا البنات غنحاول نحل معكم وحده، نقسم معكم وحده باش تشوفوها كي دايرة كما الداخل. صافي كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنىكم ما تنسونيش من الدعم ديالكم ولا like ديالكم. بسلامه عليكم حتى الفيديو الجاي.